السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة إيكوفاين. هذه القناة اللي كتقدم دروس وتمارين في مادة المحاسبة والاقتصاد. الموضوع ديالنا هذا اليوم عنده علاقة بمادة الاقتصاد العام والإحصاء، والموضوع هو l'ajustement linéaire par la méthode des moindres carrés. غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال هذا l'ajustement. L'ajustement linéaire par la méthode des moindres carrés est une méthode statistique permettant d'expliquer une variable statistique, la variable expliquée par une autre variable statistique اللي هي la variable explicative. المثال اللي غنعطيكم هنا مثلا بغينا ندرسوا التأثير ديال الريفوني المدخول على الاستهلاك لا كونسوماسيون. دونك الريفوني ديالنا هنا هو la variable explicative ولا كونسوماسيون هي لا فاريابل اكسبليك، يعني بغينا نشوفوا التأثير ولا بغينا نشرحوا التأثير ديال الريفوني على لا كونسوماسيون. دونك بي لو برينسيپ قالك lorsqu'une série statistique met en jeu deux variables statistiques x et y، اذا كما كتشوفوا هذه هي لا سيري، عندنا لا فاريابل x و y ayant n modalités. ان موداليتي هو عدد المشاهدات. يعني شنو كنديرو هنا؟ كناخدو واحد المجموعه ديال الفترات، مثلا تي 1 تي 2 تي 3 حتى تي ان. تي 1 مثلا نقولوا شهر واحد، تي 2 نقولوا شهر جوج، تي 3 نقولوا شهر 3، ونبقاو غاديين مثلا حتى لشهر 12. دونك في كل شهر مثلا كنشوفوا داك الريفوني، اوكي، وكنشوفوا مع لا كونسوماسيون، كنحطهم في هذا الجدول. يعني مثلا في شهر واحد اكس 1 هي le revenu و Y2 مثلا هي لا كونسوماسيون. غنمشيو مثلا لشهر جوج، X2 هو لا كونسوماسيون هو لو ريفوني في لو موا 2 و Y2 هي لا كونسوماسيون في لو موا 2، وكنبقاو غاديين حتى ل N. دونك مثلا الا خدينا عام خدينا 12 شهر، يعني N لو نومبر دو موداليتي هنا هو 12. فاش كنجي نديرو لا ريبريزونطاسيون باغ ان نياج، دونك لا ريبريزونطاسيون مثلا في لا ريبريزونطاسيون كناخدو اكس فلاكس ديال لي زابسيس وكناخدو ايغريك فلاكس دي زوردوني، دونك محور الافاصيل اكس ومحور الاراتب ايغريك. كنجيو كنديرو ديك اكس 1 مع ايغريك 1 عطاتنا مثلا هاد النقطه، اكس 2 مع ايغريك 2 عطاتنا هاد النقطه، اكس 3 مع ايغريك 3 عطاتنا هاد النقطه. دونك كما كنشوفوا هنا عندنا واحد لا طوندونس، كنشوف هنا هاد النقط غاديين كيحاولوا يشكلوا ليا واحد لا دغوات. دونك من لقينا بان داك لو نياج ديك السحابه ديال النقاط عطاتنا واحد لا طوندونس، ممكن نعبروا على ديك لا سيري بواحد لا فونكسيون ماتيماتيك لينيير qui traduit au mieux la tendance générale de la relation liant y à x. دونك هذه كنشوفوها على شكل مستقيم، وكنعرفوا بان معادله المستقيم كتكتب على شكل y كيساوي ax plus b. دونك هنا اللي خصنا نحددو هي القيمه ديال a والقيمه ديال b. هذا الشيء اللي كيطلبوا لكم في الامتحان. دابا غادي نحددو كما قلنا القيمه ديال a والقيمه ديال b. دونك ديتيرميني لي كويفيسيون a et b de la droite de régression. هذيك لا droite d'ajustement linéaire كنسميوها aussi la droite de régression ولا معادله الانحدار الخطي. دونك الكالكول دو كويفيسيون ديريكتور a par. دونك a كنسميو المعامل الموجه، يعني هو اللي كيوجه لك المستقيم. دونك عندنا دو ميثود، كاين لا ميثود دي زيكار هي a كتساوي لا سوم ديال x i moins x bar فوا y i moins y bar، وكنقسموها على لا سوم ديال x i moins x bar او كاري. هذه لا ميثود دي زيكار. هاد لا ميثود ما كيطلبوهاش لكم في الامتحان الوطني. لا ميثود اللي كيطلبوا لكم هي لا ميثود ديفلوبي، اللي خصكم تفهموا هاد المعادله الاولانيه اللي شفنا هنا هي اللي كنشروا عمليه النشر اللي كديروا في الرياضيات باش يعطيكم ما يسمى بالطريقه الثانيه لا ميثود ديفلوبي. دونك a كيساوي لا سوم ديال اكس اي فوا اي اي، وهذه غالبا كيعطيوها لكم محسوبه موا ان. ان هو لو نومبر ديال لي موداليتي، اكس بار هي لا موين اريثميتيك ديال لي اكس اي، و y بار هي لا موين ديال ديال لي y اي. كنقسموها على لا سوم ديال اكس اي او كاري حتى هي كيعطيوها لكم موا ان لو نومبر دو موداليتي فوا اكس بار او كاري. هذا بالنسبه ل a. هذه الطريقه الثانيه راه كيستعملوها في الامتحان الوطني، انتبهوا ليها مزيان. دابا غنشوفوا كيفاش كنحددوا b اللي هي لا كونستونت. دونك b كتساوي ليا y بار موان a x بار.
يعني لا موين اريتميتيك ديال لي إيكغيك إي موان أ ديجا راه حسبناه فوا إكس بار اللي هي تو سامبلومون لا موين اريتميتيك ديال لي إكس إي. دونك الطريقة باش كنحسبو إكس بار كنجمعو لي إكس إي كاملين وكنقسمو على إن لو نومبر دو فوا اللي تعاودو، و إيكغيك بار هي لا سوم ديال إيكغيك إي مجموع ديال لي إيكغيك إي مقسومة على إن لو نومبر دو موداليتي. دابا غادي نشوفو واحد المثال. إكزومبل 1. Déterminer l'équation de la droite d'ajustement linéaire selon la méthode des moindres carrés. Entre parenthèses, méthode développée. يعني كيفرضوا عليكم la méthode. Sachant que X هو le taux d'investissement و Y هو le taux de croissance économique. Donc هنا اشنو بغاو يديروا؟ بغاو يدرسوا التأثير ديال لو taux d'investissement على لو taux de croissance économique. Donc بغينا نكسبليكيو لو taux de croissance économique باش بلو طو دانفيستيسمون. عطاونا لا سوم ديال اكس اي اي محسوبه 492.03. لا سوم ديال لي اكس اي او كاري هنا كتساوي 5298.95. اكس بار هما حسبوها 32.54 و إيكغيك بار عطاونا حتى محسوبه 3.04. راه ماشي ديما كيعطوكم اكس بار و إيكغيك بار، راه بعض المرات نتوما اللي كتحسبوهم. السؤال رقم 2 اللي خصنا نفهمو هنا بان هاد المعادله فاش كنحددوها شنو هو لو رول ديالها؟ باش نديرو بها دي بريفيزيون. يعني السوفي انك تعرف القيمه ديال اكس تحكم في لو طو دانفيستيسمون باش تعرف لو طو دو كرواسونس ايكونوميك. دوزيامون calculer le taux de croissance économique prévisionnel si le taux d'investissement atteindrait 35%. بغينا نعرفوا اش كيجرى لو طو دو كرواسونس ايكونوميك الا كان لو طو دانفيستيسمون هو 35%. عطاونا واحد لو شيما. دونك لو طو دو كرواسونس ايكونوميك اي طو دانفيستيسمون اون بورسونتاج او ماروك. شي واحد غيقول لي علاش عطاونا هاد الميبيان؟ لوجيكمون هنا كاين واحد المشكل ديال لي ان، ما عرفناش شحال هو لو نومبر ديال لي موداليتي ولا لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون. دونك اللي خصكم تفهموا بان اكس اللي هو لو طو دانفيستيسمون هو اللي كنشوفوا الفوق، و Y هو لو طو دو كرواسونس ايكونوميك Y اللي كنشوفوا لتحت. دونك عندي x1 هي 32.2، x2 هي 30.8، x3 هي 33.1، x4 هي 33.05 و x5 هي 33.1. دونك شحال عندي هنا من n؟ عندي n est égal à 5. دابا غادي ندوزو نحسبو a. اذا كنستعملو العلاقه لا سوم دي x اي موان y اي ناقص n fois x bar fois y bar مقسوم على لا سوم ديال لي x i au carré moins n fois x bar au carré. هذه اون فورمول اللي خصكم تبقاو عاقلين عليها. لا سوم ديال x y ديجا عندنا هي 492.03. n لقيناه هو 5 و x bar هي 32.54 و y بار هي 3.04 مقسوم على لا سوم دي اكس اي او كاري هي 5298.95 ناقص ان 5 مضروبه في 32.54 او كاري. دونك ا كتساوي ناقص 0.54. بالنسبه ل y بار باردون البي بي كيساوي y بار موان ا اكس بار. ديجا y بار عندي هي 3.04 ناقص ديجا حسبتها هي ناقص 0.54 نضرب في اكس بار هي 32.54 كيعطيني 20.61. اذا المعادله ديالي دونك y est égal ناقص 0.54 اكس زائد 20.61. هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. السؤال جوج خصنا نديرو دي بريفيزيون. دونك الا عرفنا القيمه ديال اكس شحال غتكون عندي القيمه ديال y. Donc, calculer le taux de croissance économique prévisionnel si le taux d'investissement atteindrait 35%. Donc, on a déjà y كتساوي ناقص 0.54 x زائد 20.61. Il suffit نعوضو x بالقيمة ديالو باش يعطيني y. Nous allons remplacer x par la valeur 35. هنا فاش بقاو تعوضو فاش كنتكون 35% عوضو غير ب 35. Donc, y كيساوي ناقص 0.54 مضروبة
في 35 يعني إكس عوضناها ب 35 زائد 20.61. إذا القيمة هي إيكغيك كيساوي 1.71%. بالنسبة للإكزومبل 2، déterminer l'équation de la droite d'ajustement linéaire selon la méthode des moindres carrés. ديما كيعطوكم la méthode développée sachant que X هما les années و Y هي la variation en pourcentage des crédits bancaires. بغينا نشوفوا اش كيوقع ليفوليوشن ديال لي كريدي بانكير مع السنوات. عطاونا لا سوم دي اكس اي غريك اي هي 41.3، عطاونا لا سوم دي اكس اي او كاري هي 55، عطاونا اي غريك باغ هي 4.3. دونك عطاونا واحد الطابلو كيما كتشوفوا، عطاونا لي زاني وعطاونا لا فارياسيون بورسونتاج دي كريدي بانكير. اللي خصكم تفهموا بان هاد النوع ديال لي سيري كنسموهم لي سيري كرونولوجيك، يعني ان مثلا هنا لا فاريابل اكسبليكي ولا لا فاريابل اكسبليكاتيف اكس اي هي عباره على مدد زمنيه، هنا عباره على سنوات، والطريقه ديال الاشتغال ديالهم هي شويه مختلفه، فيها غير واحد لاستيوس اللي خصكم تعرفوا تو سامبلوم باش تجاوبوا على هذا السؤال ديال ليكواسيون. دوزيام كيستيون، calculer le taux d'évolution prévisionnel du crédit bancaire pour l'année 2017. هنا خصنا نحسبوا اكس بار، ما عندناش لا سوم دي اكس اي مقسومه على ان. دونك جينيرالمون اش خصنا نديرو؟ اكس اي هما هادو، عندنا 2011 زائد 2012 زائد 2013 زائد 2014 زائد 2015 ونقسموها على شحال؟ على ان هي 5. لا، ما خصكمش ديروا هاد الخطا. علاش؟ لان تو سامبلومون فاش كتشوفوا الفوق لا سوم دي اكس اي او كاري كتساوي 55. شنو كيعني؟ يعني وكان درنا 2011 او كاري و 2012 او كاري و 2013 او كاري و 2014 او كاري و 2015 او كاري ما كاتش غتعطيني 55. اذا هنا كاين لاستيوس، هنا كيندير بحال واحد لو شونجمون دو فاريابل. علاش؟ لان العلاقه الى شنا 2011 2012 2013 2014 2015 كنحسوا بان كاين واحد الزياده ثابته، ديما غاديين كنزيدوا بواحد. دونك هنا اش كيديروا هما في هذا النوع ديال التمارين؟ دونك كيعوضوا 2011 بواحد، 2012 بجوج، 2013 بثلاثة، 2014 بربعة و 2015 بخمسة. دونك باش تاكدوا الا خديتوا واحد او كاري وزدتوا ليها جوج او كاري وزدتوا ليها 3 اس 2 وزدتوا ليها 4 اس 2 وزدتوا ليها 5 اس 2 هنا غيعطيكم 55. اذا باش نحسبوا دابا لا موين ديال اكس بار، نحسبوا اكس بار يوسف انك دير 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 وتقسمها على 5 غتعطيك 15 على 5 غتعطيك 3. دونك اكس بار دابا ولات عندي 3. دونك كنطبق مباشرة لا فورمول ديالي. دونك لا سوم دي اكس ايكغيك اي موان ان اكس بار ايكغيك بار على لا سوم ديال لي اكس اي او كاري موان ان اكس بار او كاري. دونك كنطبق التطبيق العادي 41.3 ان ناقص ان هي 5 مضروبة في 3 مضروبة في 4.3 مقسوم على لا سوم ديال اكس اي او كاري هي 55 ناقص 5 مضروبة في 3 أس 2 كيعطيني ناقص 2.32. دونك باش نحسب إيكغيك بار باش نحسب بي هي إيكغيك بار ناقص أ إكس بار. دونك إيكغيك بار هي 4.3 عندنا في المعطيات ناقص أ هي ناقص 2.32 مضروب في إكس بار هي 3. دونك بي كيساوي 11.26 ولا ضغوط كتكون عندي على هذا الشكل إيكغيك كيساوي ناقص 2.32 إكس زائد 11.26. Donc, السؤال رقم 2 ديال calculer le taux d'évolution prévisionnelle du crédit bancaire pour l'année 2017. Donc هنا خصنا نعوضو في ديك المعادله ديالنا. دونك اللي خصنا ننتبهوا ليه هنا هو ان هاد 2011 ما بقيناش خدامين بها، ديجا عوضناها بواحد، و2012 عوضناها بجوج، و2013 عوضناها بثلاثة، و2014 عوضناها بربعة، و2015 عوضناها بخمسة. يعني الترتيب ديال 2017 دونك 16 هي 6 و الترتيب ديال 2017 هي 7. يعني الا بغينا نعوضو هنا في 2017 ما خصناش نعوضو ب 2017 خصنا نعوضو ب 7. دونك اون ايكغيك كيساوي ناقص 2.32 اكس زائد 11.26. Nous allons remplacer x par la valeur 7 et non pas par 2017. Ok? Donc
y كيساوي ناقص 2.32 x هي 7 زائد 11.26 كيعطيني y كيساوي ناقص 4.98. واحد لا غومارك هنا امبورطون تابعوا ليها مزيان، وهذا السؤال تا هو كيطرح في الامتحانات. دوني لا سينيفيكاسيون دو هذاك اللي حسبنا داك المعامل الموجه، خصنا نعطي واحد لا سينيفيكاسيون. شنو قالوا هنا؟ قال لك سي ا est supérieur à 0 الا كان اكبر من 0 يعني ان x و y il varie dans le même sens. ça veut dire quoi؟ الا تزاد x كيتزاد y، ولا الا نقص x كينقص y. هذه كنسميوها سي اون فونكسيون كرواسونت. باغ كونطخ الا كان ا نيجاتيف، ا صغر من 0 بحال هاد لي زيكزومبل اللي شفنا، يعني ان x و y il varie inversement. ça veut dire quoi inversement؟ الا تزاد x y كينقص، ولا إلا نقص x y كيتزاد. نرجعو ليكزومبل ديالنا. دونك y الأولاني كيساوي ناقص 0.54 x زائد 20.61 افيك x هو لو طو دانفيستيسمون و y هو لو طو دو كرواسونس ايكونوميك. اشنو كيعني؟ هنا ناقص كيساوي ناقص 0.54. سا فو دير كوا؟ إلا تزاد لو طو دانفيستيسمون هنا لا كرواسونس ايكونوميك كتنقص على حسب هاد لا فورمول. حتى في التمثيل المبياني الا لقيتو في شي تمثيل مبياني على هذا الشكل، سا فو دير اكس هذه سي اون فونكسيون كرواسون، يعني ان اكس فاش كيتزاد لوجيكمون اي فاش كيتزاد. دونك القيمه ديال انا خصها تكون بوزيتيف، كبر من زيرو. في الحاله الثانيه الا لقيتو بانه على هذا الشكل كنلقاو بان لا فونكسيون هي اللي دي كرواسون، سا فو دير اكس فاش كيتزاد اي كتنقص، يعني ان انا الي نيجاتيف. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ولا عندكم شي تساؤل خليوه لينا في لي كومونتير.